السلام عليكم، ازيكم يا ملكات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى جايه لكم بوصفه حلوه قوي قوي قوي، وصفه لاول مره على اليوتيوب. الوصفه دي عملت تفاعل رهيب جدا لكل البنات المشاركين معايا. فعلا النتائج بتاعتها مذهله مذهله يا بنات، في تطويل وتقويه الشعر. بتساعد على تطويل الشعر بشكل مش طبيعي، كمان بتمنع التساقط وبتعالج الفراغات اللي موجوده في الشعر. بتعالج كمان التقصف اللي بيوقف الشعر عند حد معين. المكونات بتاعتنا بسيطة جدا، ويلا بينا عشان اقولك على المكونات اللي هحتاجها بقى معايا للوصفة. هي عبارة عن الحلبة، والحلبة دي مقوي طبيعي لجذور الشعر، لانها بتحتوي على حمض اسمه النيكوتينيك. الحمض ده ممتاز جدا ان هو يحافظ على الشعر من غير ما يحصل له اي تلف. المكون التاني بتاعنا هو بذور الكتان. بذور الكتان من الجل اللي فيها والفيتامينز اللي فيها العالي جدا، الا انه بيساعد على تعويض الشعر الفيتامينز ومعادن كتير جدا. المكون الرابع هو زيت جوز الهند، ده فيه احماض دهنيه واحماض امينيه عاليه جدا بتساعد على تطويل الشعر. والمكون الرابع بتاعنا هو جل الصبار. جل الصبار من الحاجات اللي فيها فيتامين اي عالي جدا، واللي بتساعد على تقويه الشعر ومنع التساقط. المكون بقى الخامس بتاعنا ده بصراحه حكايه، واول مره اعرضه معاكم، هو الكافور. الكافور او اقراص الكافور بتتباع في الصيدليه وتباع كمان عند العطار. لو مش موجوده اقراص الكافور تقدري تستخدمي زيت الكافور، بس يفضل هنا انك تستخدمي 5 اقراص من الكافور. الكافور ده من الحاجات اللي فيها مضادات اكسده عاليه جدا، بتعالج قشره الشعر وبتعالج فروه الراس. لو عندك اي مشاكل بتسبب تساقط، بتسبب عدم تطويل للشعر، بتعالج اي التهابات. ففعلا جربي الوصفه بالطريقه اللي هقولك عليها دي. اول حاجه معايا هنا كوبايه من زيت جوز الهند. هبتدي احطها على النار، تكون النار هاديه جدا جدا وبسيطه جدا، وهبتدي احط فيها معايا هنا جل الصبار النبات. بشيل منه الاشواك وببتدي اقطعه بالقشور بتاعته زي ما انتوا شايفين. بعد كده هحتاج عليهم 3 معالق او معلقتين كبار من الحلبة، او 3 معالق صغيرة من الحلبة. كل المكونات دي يا بنات هضيفها على بعض، وهوطي عليها النار جدا جدا جدا. بعد كده هبتدي احط معايا برضو 3 معالق صغيرة من بذور الكتان. مفيش بديل ليها يا بنات، لو هتبدليها يبقى نستخدم بذور القطونة، والاتنين فيهم نفس الفيتامينز. كمان فيهم الجل اللي بيساعد كمان على فرد تموجات الشعر، يعني مش هيساعد على التطويل بس، بالعكس ده كمان بيساعد على فرد الشعر. هبتدي احط المكونات دي كلها على بعضها وعلى نار هادية جدا. اول ما تبتدي تترفع معايا زي ما انتوا شايفين او تغلي، هبتدي احط معايا 5 أو 6 اقراص من الكافور. زي ما قلت لكم اقراص الكافور دي بتتباع في الصيدليه، او تقدري ان انتي تجيبيها من العطار. لو مش موجود تقدري تجيبي حوالي 5 معالق من زيت الكافور بعد ما الزيت ده نصفيه. زي ما انتوا شايفين خلاص هو غلي لمدة حوالي 2 أو 3 بالظبط بالأقراص. بتبتدي تدوب معايا، وهبتدي بعد كده أصفيه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. الزيت ده بقى بيساعد على تطويل الشعر بشكل مش طبيعي. في خلال اسبوعين يسيلي شعرك قبل وبعد، ويفضل استخدامه لمدة شهر. بعد كده لو انا عايزه احتفظ بيه هحتفظ بيه في اي علبة عندك تكون او برطمان يكون خالي من اي نقطة مية، عشان يقعد معاكي فترة طويلة. عايزة تزودي من قيمة الوصفة تقدري تحطي عليها 4 كبسولات فيتامين اي 450، ودي اضافة للوصفة يا بنات. للي عندهم نقص كولاجين تقدري تحطي ال4 حبات دول، ولو ما عندكيش نقص في الكولاجين تقدري ما تستخدميهمش، لان كده كده الصبار نفسه عليه فيتامين اي عالي جدا. طريقة استخدامي للوصفة: اولا شعري يكون مغسول ونضيف وجاف تماما، او نقدر نقول ما يبقاش فيه قطرات من المية، يعني ممكن تستعملي الوصفة دي وشعرك مندي خفيف كده. نبتدي نفرق خصلات الشعر ونحط في كل جزء من اجزاء الشعر زي ما انتوا شايفين في الكاركتر الشرح اللي قدامكم دوت. دي طريقة الهنود يا بنات في انهم بيساعدوا على تطويل شعرهم بالوصفات الهاند ميد، او الحاجات اللي بيعملوها في البيت بايديهم. طبعا وصفات الهاند ميد دي وصفات موروثة من اجدادهم، وده طبعا سبب في ان ما شاء الله شعرهم رائع جدا. ده بالاضافة للزيوت الطبيعية اللي بتبقى مش مغشوشة عندهم، فبتدي تغذية رهيبة جدا للشعر. عايزة اقول لكم ان فعلا
والله العظيم من الحاجات اللي بتساعد على تطويل الشعر هو الزيوت الهندية دي. وقسم ليكوا ده يا بنات عن تجربة، والله العظيم عن تجربة. كمان هم بيحافظوا على انهم باستمرار يعني يمشوا على العادات او التقاليد او الحاجات اللي علموها اجدادهم ليهم، فبالتالي بيحافظوا على ترطيب وتوصيل الترطيب من الجذور للاطراف. فزي ما انتوا شايفين ما شاء الله شعرهم حلو جدا. بعد ما ندهن السيرم بتاعنا او الزيت بتاعنا على فروة الرأس وعلى الشعر، واهم حاجة فروة الرأس برضو لانها منبت الشعر، ونهتم كويس بالاطراف عشان ما يحصلهاش انقسام. هنبتدي بعد كده نعمل مساج للسيرم بتاعنا لمدة 5 دقايق، يعني من 5 دقايق ل10 دقايق كده. نعمل مساج بشكل دائري او بحركات دائرية عشان نوصل الفيتامينز اللي موجود في السيرم لكل جزء من اجزاء شعري. هبتدي بعد كده البس عليه البونيه او اي كيس بلاستيك من اكياس الطعام. هبتدي الف شعري كويس جدا بالوصفة بتاعتنا، وهسيبها لمدة ساعة. ممكن تسيبيها من ساعة لساعتين مفيش مشكلة. هي ما عليهاش اي حاجة انها تسبب فطريات او بكتيريا، بالعكس كل ما تسيبيها كل ما هتديكي نتائج حلوة جدا. بعد كده تبتدي تشطفي الشعر. غسيل للشعر يكون بمية فترة. وبعد كده يا بنات لو هغسل بشامبو هستخدم شامبو عشبي او شامبو للاطفال. عملت معاكم قبل كده الشامبو العشبي موجود على القناة، عملته مرتين وبطريقتين مختلفين. لو عايزة تستخدمي طبعا شامبو عشبي يكون افضل بعض الوصفات عشان مفهوش مواد كيميائية عالية. وبعد كده هستخدم الوصفة دي مرتين ل3 مرات في الاسبوع. زي ما انتوا شايفين الشعر في وقت قصير جدا هيطول ما شاء الله، في خلال 15 يوم بالظبط. تقدري تستخدمي الوصفة دي لمدة شهر، يعني هتديكي تفاعل لمدة شهر. بعد كده بنغير في الوصفات عشان الشعر ما يتعودش عليها ونشوف وصفة جديدة. الناس اللي بتحب تستخدم الزيوت الطبيعية بشكل يومي، يفضل لو هتستخدمي الزيت ده بشكل يومي هتحطي قطرات بسيطة على ايدك تدهني بيها اطراف شعرك. تحاولي ما تخليش السيرم او الزيت بتاعنا ده يوصل لفروة الرأس عشان ما نسببش انسداد في المسام بتاعة فروة الرأس. احنا لو استخدمناه لفروة الرأس بنستخدمه كماسك، وبعد كده بنغسل الشعر، يعني بنتخلص من الزيوت اللي موجودة على الشعر او فروة الرأس. لكن لو انت هتستخدميه بشكل يومي يفضل ان انت ما تقربيش خالص من فروة الرأس، يعني تستخدميه قطرات بسيطة على اطراف شعرك علشان يديكي قوة مضاعفة للشعر خارجيا، يعني بيكون يقوي الشعر فعلا ممتاز جدا يا بنات. للناس اللي ما بتحبش استخدام الوصفات، يعني ممكن مثلا تعملي منه ماسك مرة واحدة بس في الاسبوع وتستخدميه استخدام يومي لاطراف الشعر. انا كده خلصت الفيديو بتاعي يا ملكات. ما تنسوش بقى لو عجبكم الفيديو يلا حطي لايك جميل للفيديو، اشتركي معايا في القناة لو اول مرة تشوفي قناتي، فعلي زر الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله.